نسألك العافية وتمام العافية ودوام العافية والشكر على العافية. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إن حرمنا من المساجد في رمضان فلا تحرمنا قبول الصيام في رمضان، ولا تحرمنا قبول القيام في رمضان، ولا تحرمنا حلاوة الإيمان في رمضان، ولا تحرمنا لذة العبادة في